هاد لا سوبرفيسي نتاعها فيها 4 انواع من الماء. فيها الماء الحامي والماء الحلو والماء الصامت والماء المالح. في بتيت سوبرفيسي شوفوا الماء الحامي يخرج منا ينقيس في اللاك، الماء نتاعها مالح، حداها ان بوي حلو، وهذه صامت ما تعيش فيها حتى حاجه. بون عندنا لو سيت نتاع الملح ملهيه، هذه فيها دي بون تاع الارض حتى ل 200 مليون داني اللي خارجه فوق الارض. فيها كاع انواع الحيوان لي زيتيد جيولوجيك يديروهم هنايا. كاينه انفورماسيون جهه من هي نتاع الركنه الكحله، كاينه فورماسيون تاع عين غزاله، فورماسيون دو شماريخ، وفورماسيون تاع جبل عيسى ليكري هذوك اللي شفناهم واصلين حتى لشكع الجبل. هادو كاع دي فورماسيون جيولوجيك، لي زيتيد جيولوجيك تقريبا او نيفو ناسيونال بزاف اللي دايرين هنا لي زيتيد جيولوجيك خاطر حنا منين نقولوا 200 مليون داني تاع لي بون خارجين فوق الارض سي كالك شوز. تلقى الحوت المحجر، تلقى لي زورسان، تلقى الفكرون، تلقى لي زامونيت، تلقى كل الحيوانات اللي كانت تعيش في البحر تلقاهم هنا متحجرين. هذا باختصار. هذا الجبل يسموه الشماريخ، شم الريح، شماريخ، شم الريح. الاصل تاع التسميه نتاعها ورقه ولي كولور هذوك لي كولور هذوك هذاك كيجي احمر هما كاين يكون كيف الواطن مي لو كان تجي دير ان بورسونطاج عايشين من ناحيه ما كانش واحد فيه الواطن. مضي دوام دغدا الاكسبلواتي مستغل من طرف السكان المحليين. هو في الاصل كان قديم كان يستعمل في الاكل حتى الانسان، واليوم اصبح يستعمل في يعطى للحيوانات فقط الاغنام البقر الى اخره. وسيله العيش لدى السكان لا يوجد لهم غير الملح، غير الانتاج. شكرا. كورا هرم أبروري درم مشكنرني بارن لبحر
رسلي